الايطالي معنا. يا bien sûr، ياك معك عنتر يحيى سيدي، ما تعرفوش بالعربيه. ماهوش موالف بالميكرو. نبداو مع الشاويه. يقولنا كلمة سيدي، يضحك. واش الكلمة اللي بغيت تسمع اخويا؟ خلنا شوفيت 45 minutes تني بلي شوف مو هذاك تني 45 minutes لعب اكثر من les joueurs. انا ما كلمنيش هذاك المدرب تاع اللياقة البدنيه. ايه. ما ندير لي تقرير ونشوفوا الحالة نتاعو. لا لا. وين.